فريق الكوكب. الدراري صفعتوا لي راسي بلا لا العروسه، والله الا صمباميتوها بزاف الدراري. بركة صاحبي، خلينا نتفرجوا في الماتش. الجهة اليمنى تحديدا. خويا حنايا لالا العروسة خويا مزيان صافي. لا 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 عروستكم الحياة، مرحبا مرحبا الدراري. ما انا خادمكم المطيع. لا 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 اسميت هذاك ال logiciel ناري فينا هو؟ لا لا عروستكم الحياة. فين هي؟ اش فين كاينه؟ في الرياضية ياك؟ عاد نعطي top. ناري دايرين دوك الالعاب. What the fuck لاعبين طرومبيه هادو. سبق لكم لعبتوا هاد اللعبة؟ ولكن بيني وبين انت لعبتي الرومية ياك ديال 20 عام دابا. واش بيلعبوا الطرومبيه؟ 20 عام ما كنبقيش الطرومبيه، ولكن فين لعبت ملي كنت صغير. لا ولكن في la génération ديالكم كان لعبتوا هاد الطرومبيه هادي نيت الطرومبيه البيئة ديال الخشب. كان عندنا. حيت كانت من بعد هذيك جابونيه اللي غير كتجرب. اللي ديال الاخرى. لا لا هادي. يلا تفكروها. شوف انايا 50 عام ما لعبتهاش ولعبتها ودارت. تبارك الله عليك. Top chrono. تعرفوا يلعبوا الطرومبيه. شوية بشوية ياسين. خاصها تدور في الوسط. شوية سفيان، شوية سفيان. شجعوهم. تخرج ليك برا. شوية. حتى عروسه ما تعرفوش يلعبوها كيفاش تجي لها سفيان، ما خصهاش الطرومبيه تخرج ليك. وتدمها شوية. وتبلبلها. سمعتك حيد شوية عيد. سفيان. علي ياسين، غير علي. ركزوا. سفيان غير بشوية. هاي عليك. شنو هي تاع شوية البنات؟ هادشي سفيان. تيجيو شوية البنات. باش شوية تحت ياسين. ما ضربهاش بالجهد. وي. سفيان. بلاتي بلاتي. سير عاود بحالها عافاك. يلا سفيان، برافو سفيان. باش يعرفوش يدخلوا عليه بسمع. شوية سفيان. شوية سفيان. وي. دابا شنو هو شنو هو سفيان، يا شوية. معلم. شوية سفيان. دايرة. Oui bravo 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 bravo. خصو يدورها الوسط. OK. هكاك سفيان. صافي كتعرف تلعبها. يلا. معلم انا الطرومبيه. شوية سفيان بحال الأول. انتهى الوقت. برافو برافو واش تراو برافو. على ديك تبارك الله البرانسيسه هي عليكم. واجيك تراو عليهم. عافاك سفيان. برافو برافو سفيان. سفيان شنو اللي جاك عافاك صعيب؟ سفيان. بيني وبينك كما قلت قبل 20 فراسك ما عام، كنتيش كتشدها بالطريقة الصحيحة، كتشدها هكا مقلوبة. جربت الطريقات ولكن ما صدقتش. جربتيهم هذيك بجوج. صغيرة شوية على قبل. كان يضربها بالجهد. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. ماشي مشكل. سيدي امين. ماشي مشكل. برافو. وسي نزار تفضلوا معايا. هاد الحوايج. حميده الطرومبيه. علي امين، علي امين، علي وكاين شي اللي مجيك الشفرة تاع الكسكسو ما فاهم. امين، علي امين. بسم الله على بركة الله. عماد، عماد. انا خليكم توجدوا ترومبيات ديالكم. امين لعبتي ترومبيه؟ ضروري. هادي نيت. هادي نيت. نزار؟ لعبنا bien sûr. سهلة. داروا لكم سهلة، لعبه شحال اليوم من غير لعبنا، إن باش شاء الله. تلقوا النقاط. Oui. يلا واجدين؟ Top chrono. برافو امين. على نزار. الدراري كي انا بكيت في حياتي واحد البكيه من غير كاملين كاملين. هاد البكيه بكيتها وما عرفها حتى شي واحد في العالم. اشنا هي؟ باقي تنعقل كنت شريت واحد الطرومبيه من عند واحد الحانوت سميتو السعيد. ديك الساعة اول مرة تنشري طرومبيه تلقى كاع ولاد الدرب كاع جايين تيحكوها بقاعه حرش ياك. ولاد الحرام قالوا واش بغيت تلعب معانا، فهمتيني؟ كان ساكن حدانا ديك الساعة واحد الدري سميتو انس، تنقول له انا الشليحه، وساكن حدانا واحد خونا سميتو بابالوز، وواحد صفيريت، فهمتيني؟ الدراري تاع ولاد الحومه. وقالوا واش بغيت تلعب معانا، ويدخلوني لعبت معاهم. اش كانوا لاعبين؟ كانوا لاعبين شرا ومكان، ولعبت الضوء هذوك شوف تيطيروا في الطرومبيه. اشني شرا ومكان؟ شرا ومكان هي تيجروا واحد الخط وتيبقاو تيفنفنوا لك، تيحطوا الطرومبيه وتيبقاو تيهزوها وتيبقاو تيدفعوا لك الطرومبيه، ولا فات واحد الخط تيهزوها. انا قالوا لي كذا، قالوا لي قلت لهم نلعب معاكم. درت هذيك الساعة يلاه تنتعلم الطرومبيه، اول طرومبيه في حياتي بغيت ندوز، اتخرب الضحك. بقاو لاعبين بها، فهمتيني، تيزيدوها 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 تخرجوها ليا من الخط. واحد الوقيته يتجمعوا عليها بحال عرفتي دوك les scènes ديال الهورنو، فاش تلقى مثلا شي 700 فينيسيوس مجموع على وحده بيضاء، مجموعين على الطرومبيه وتيشدوا واحد الحجرة كبيرة وتيهبطوا عليها. وحق الله بكيت، ويطرطقوها لي على جوج ويبقى داك المهماز. وبكيت بكيت، اول طرومبيه ليا بكيت عليها، داروا لي شراو مكان زمتوني قسما بالله. اول مره بلعب طرومبيه تهرست لي طرومبيه قسما. اشرار اشرار الشر وحق الرب الهربه. هادي تتسمى شراو مكان. لا كيفاش بين نكذب عليكم؟ واش ما عمركم لعبتوا شراو مكان؟ Normal الجيل تاع تيك توك وفري فاير، اش ما تعرفش؟ عمرك لعبتي شراو مكان؟ عمرك لعبتي البي حفيره نوباليوج؟ ما عمرك عرفتي شنو هي نوباليوج؟ عمود عليك، عمود عليك ولا على الكاره. ودي عالم. سير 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 سير، راك صغير، سير. تلعبها؟ انا لعبته في سن صغير بزاف ولكن يلا نجربوا نشوفوا. ما عرف بنادم كاع يلا نوباليوج، وليد. ما عرفتش هاد نوباليوج. عليك ولا على الكاره غواق. ايمان مالك، اش عندك ايمان؟ برافو، هذه غير وشوف انا نعطيكم واحد النويطه لعبوها صحاب الطرومبيه. تيجي عندك بنادم تيقول لك واش ديك الطرومبيه زكر ولا بلوطه؟ كاين اللي عنده البلوطه بحال قلتي عنده l'imitation ديال الطرومبيه. تتسمع صاحبي واش عندك زكر ولا بلوطه؟ ماشي بلوطه زعما شنو هي بلوطه؟ كنت نعرف انا بنادم. اجي story time الدراري، خليني تنجلس ونعاودها لكم، هاد بالضحك. برافو، بلاتي بلاتي، يلا وليد يلا. ماشي مشكل ماشي مشكل، عاود عاود، ماشي مشكل ماشي مشكل يا وليد، عاود. غنجيبها. ماشي مشكل يا عرفتي، وليد، عرفتي، عاود، عرفتي. ماشي مشكل، بشوية عليك بشوية عليك يا وليد، شوية ايمن شوية وليد، بشوية عليك. وي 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 وي، يلا يلا برافو وليد، عليكم برافو بجوج. برافو برافو وليد. ايمان ايمان، هربت شتي؟ الدراري، برافو والله. جداً. برافو وليد، شوية كاملين، عليك، كاملين. برافو، مزيان مزيان كاملين. مزيان. خويا انت. برنسيسة تمارس هوايات كاملين يلا كاملين. وليد، برافو برافو وليد، برافو. برافو، مزيان مزيان مزيان. هربا الصاد، الله يرضى عليك. مزيان يا وليد، برافو. علي وليد، علي مزيان، برافو. ايمن تحت شوية شوية. برافو وليد، برافو برافو وليد، برافو. اجي اخويا، مزيان، عندك مزيان، بلوطه الطرومبيه، بلوطه. وليد، برافو مزيان. مات ليا بلوطه الطرومبيات. برافو وليد، برافو برافو برافو. انتهت انتهت. برافو وليد، برافو. انتهت المسابقة، تبارك الله عليكم. ما سخيتوش. Voilà. ما سخيتوش، باقي ما بغيتش تلعبوا. لا لا لا. التكنيك ها كتشد التكنيك صافي. ملي كتشبر التكنيك صافي اش كتكون تعيط احنا مزيانه. ولا وليد؟ ايمان شفتي؟ برافو صاحبي. ها هو توفق، شفتي قبيه وكتحكوها بقى يتحرش. ما كتنتهي اللعبة حتى تنحكوا الطرومبيه بقى يتحرش باش تخفاف، حيت دابا الطرومبيه خاصك تروضها، فهمتيني؟ بحال شي مرة هذاك. شوف دابا نعاود لكم story time تاع الطرومبيه وداك الشيء ديال الالعاب الصغر. اي بلاتي الدراري نعشقكم في هذا ال live، صبروا والله الا كاينه المتعة، تعشق بشوية عليك. تبارك الله عليكم. برافو. صافي، ما تخافيش ما تخافيش. نعطيكم النقاط ديالكم مباشرة، ما نطولش عليكم. نبداو مع ممثلي الجالية المغربية بألمانيا، 0 نقطة للأسف. هادو في المانيا وجايين مشاركين في لالا العروسة، ما عندكم الوراق، passeport حمر. ممثلي مدينة تارودان 9 يلا، نقاط. مزاحمينا في بلادنا. بنادم ان شاء الله راه مارو باقي شاف مدينة لالا الدار البيضاء العروسة. حصلت على بزاف نقطة. الدراري، حنا غادي. مدينة الداخلة 3 النقاط. Oui، ما كاينش مراكش والو. تفو. طنجة. ديما مراكش حنا أربعة محقورين، النقط. ما عندناش les couples. وكانوا تما شي مراكش ويسمعها بالك هذاك هو الداخل. ومدينة تاونات يا. حصلتوا على 3 النقاط. شكرا. اش ما كاينش couple مراكشي علاه؟ غادي نبقاو دائما في جو المسابقات وغادي نمشيو نعيطوا على السيمو للدار. Cringe هذا حامض بالرجوله، هذا حامض الدراري، هذا cringe، هذا محمد لالا العروسة. راسها بالرجوله، cringe. تبارك الله عليك، واتاك القفطان حمقني. انا الاول حمقني والله العظيم. الا اش غادي نقول لك، جميل جدا وماشي غير موروث ثقافي، حتى كيف ما كنقولوا دائما الصانع المغربي الله يعطيه الصحة على هذه التحفة الفنية هذه. وهذا قفطان سوسي. واش غادي نقول لك لاله السعديه، انت راك بنت المنطقة وانت اللي غتقدري تدوي لينا على هاد الجمال وهاد التحفة هذه. صح حتى الشرع تبارك الله عزيز عليك. على والديكم الدراري والله. علاش دابا الوالدين تيشدوهم بهادشي تاع التراث كاين الباروك، واش نصوب معاهم ولا نقص؟ لا، تصوب معاهم لان كانت شي مسابقة شوية قاصحين. المغربي. باش نوازنوا تكيس. نقاد معاهم وتبعوا معايا مزيان. اللواحي موجودين بعدا هكذاك، وسمعوا مزيان باش ما يقولش يا شي واحد ما سمعتش مزيان، ولا راه الجواب دائما كاين في السؤال. حاجيتكم على الدال، والدال ما يتحفن ما يدار في شواري. الدواء. كيغرغر عيني الكبار. الدواء. وحتى الدراري. الدواء. يلا تبعوا معايا. حاجيتكم على الدال، والدال ما يتحفن ما يدار في شواري، كيغرغر عيني الكبار. الدموع، الدموع. وحتى الدراري. الدموع. ساهلة. الدموع. ساهل. كاملين كاملين الدموع. يلا يلا يلا. الدمعه، الدمعه. ساهله وعندكم الجواب في السؤال. بل حتى واحد ما جاوب. انا قلت الدمعه، الدمعه، الدمعه. حاجيتكم على الدال، والدال ما يتحفن ما يدار في شواري. للاسف. للاسف. هزوا اللوح ديالكم عافاك ولا السبورات الدخان. ديالكم، وغنمشيو عند سفيان وامينه. الدم. الدم. الدم، لا حول ولا قوه. تارودانت. دلو. دلو. دار البيضاء. دخان. واحد كتب لهم داخله والو، ما توصلتوش الجواب. طنجه. واخا نقول دربوكه. دربوكه. اش من دربوكه؟ تاونات. دخان. دخان ياك؟ واقيلا الدخان. والجواب الصحيح غتعطيه لينا؟ هو الدخان. هو الدخان. الدراري اللي جابوها في ال live، كاين الدراري في ال live جابوها، كان كتبوا شوية الدخان. بان ليا بحال صعبت معاهم. انا صراحة الله جاتني سهله، mais ولكن يمكن حيت les générations مبدلين، ماشي نفس la génération. يلا. ولكن هذا شوف، هذا حاجة اسهل عطاو. هذا خاص كل شيء يجاوب عليه. سير. حاجيتكم على العين وتبعوا معايا مزيان، والعين كينقص فاش كيزيد، وكنقدروا نناديو به حتى على الحبيب، ما سهل منه ما كان. يلا تلاهوا في لوحاتكم، لوحاتكم، لوحاتكم. عاود ليهم. حاجيتكم على العين، والعين كينقص فاش كيزيد، وكنعيطوا به حتى على الحبيب، اسهل منه ما كاين. يلا يلا يلا، فكروا، فكروا مزيان، فكروا مزيان، فكروا مزيان. يلا. العمارية. يلا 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 يلا، لوحات، لوحات، لوحات. عمر. اللوحات ديالكم عافاكم. يلا. اش كتبت لي عمر؟ لوحات عافاكم. يلا. لوحة عافاكم. لوحات، لوحات. كيفاش لوحات. عمر؟ لوحات. عماد، بقيتو غير نتوما، عطيوني اللوحة ديالكم الله يخليكم. نمشيو عند سفيان. العمر. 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 نفس عمر. الإجابة، عمر. ياسين. العمر. العمر. ساره. انا مسحت ليها عمر. كانت كتبان عين. العمر. كتبان عين. الدخله. عمر. العمر ايضا. العمر. طنجه. العمر. العمر. ومدينة تاونات الجواب؟ العمر لاله سعدي. العمر. مكيتين هذا الدراري كيتهم. ايوا راه باين ملي جاوبوا كلهم جواب قسما بالله جيت نفس الجواب، راه انا عطيتهم سؤال سهل. طلع اذا الشط الجواب كله سهل، الصحيح شيش. هو العمر. الله يلعن. بارك الله عليكم، وما عندناش برافو. نعطيكم، وغنمشيو نبداو ممثلي الجالية المغربية في المانيا. حصلتوا على جوج نقط. الله يلعن. تريدانت جوج النقط. الدار البيضاء 4 النقط. مدينة الداخلة جوج النقاط. طنجة ما الداخلة أيضا كاعي- جوج كاعي النقاط. ومدينة تاونات 4 ما هادشي النقاط. بكيوا الدراري ما فهمت. تبارك الله عليكم. سي الدار. أيه. شنو رأيك نخفوا عليهم شوية الضغط ديال المسابقات ونمشيو لواحد الفقرة موسيقية؟ نخليك تقدم لنا الفنان ديالنا. بالي خاصكم شوية النشاط ياك، نشطوا شوية ياك. اذا غادي نستمتعوا جميع مع الفنان المتميز انور الشنتوف. شكون هو هذا الشنتوف؟ ما نعرفش هاد خونا هذا. السهرة الدراري مع مالين الدار. عجبك حالي هكذا نتعذب وها، عجبك حالي هكذا أنا قاعد ندير معاهم أنا سهران الليل، عجبك حالي هكذا يا اختي. عجبني حالي ده أنا كبير، راجل شاب. ناري قايدة يا ويلي يا ويلي، وانت ما عنداني ونارك حرقاني، قلبي وعطيته فاش طمع تاني، وراني صابر شد ليك الخاطر، قلبك في هوايا يبعني ويتشاطر، وانت ما عنداني ونارك حرقاني، قلبي وعطيته فاش طمع تاني، وراني صابر شد ليك الخاطر، قلبك في هوايا يبعني ويتشاطر، عجبك حالي هكذا نتعذب وها، عجبك حالي هكذا هكذا هكذا، عجبك حالي هكذا يا اختي لا، في قلبي ناري قايدة قايدة وقايدة. علامة الدراري بحال هكا هذوك الكوليسات معمرين الدار الدراري نهار السبت تلقى حاطين شي 5 دراهم الزريعه. والله هادو هما الكوليسات الملاح. دابا رجعتكم الدراري ل 2004 2005 2006 عايشين الطقوس. هادو هما الطقوس. شرحيلي ويا السين ديالي قربي لي تعالي، دابا بيناتنا واش عجبك حالي، غير لاش ما عندها وفي عنادك زايدة، وبلا حتى فايدة جاوبي وشرحيلي، عجبك حالي هكذا نتعذب وها، عجبك حالي هكذا سهران الليل، عجبك حالي هكذا يا اختي لا. اخو سيري في حالتك اخو باش نشوفوا حنا المسابقة اخويا، لا ما تريو على هاد الدراري هاد الاشباه تاع سعد المجرد كثروا عندنا صاحبي، كلشي ولا بيولي سعد المجرد. كاين سعد المجرد تنحماقوا على سعد المجرد. البنات قدام التلفازه كل سبت. يا وصافي خلاص شوفي حالي حسيبيه، رجع الناس عارفيني شاريه البنية. لان كيكون مشكل في الاباضة، لان الاباضة اللي عند النساء هادو اللي كيكون عندهم تكيس المبيض كتكون يا اباضه la qualité ديالها ما مزياناش، يا ما كتكونش كاع بتاتا. Donc هذا مشكل. كيفاش حنا كنديروا التشخيص ديال هذا المرض؟ اش واقع؟ عندنا واحد les critères اللي منهم جوج علامات اللي كيبانوا على المراة، واحد العلامة اللي كنشوفوها في l'échographie او في واش هادشي تيدوز في التلفازه؟ يعني الا لقينا جوج علامات من هادو، سواء هاد العلامات ديال الدورة الشهرية غير منتظمة، او علامات اللي كيقول لنا ان الهرمونات الذكورية زايدين عند المراة. وفي التشخيص بالصدى كنلقاو ان كاين واحد ال follicule بزاف، هو راه ماشي des kystes، لان التكيس المبيض واش هادشي تيدوز في دوزيام؟ هما ماشي des kystes، حيت كاين الناس اللي كيخلطوا les kystes مع تكيس المبيض، تكيس المبيض بوحدو و le kyste ovarien او ال kyste ديال المبيض بوحدو. Donc كيكونوا بزاف les follicules صغار ما فاهمين اللي كنلقاهم في المبيض ديال المراة، وبالتالي الا كانوا عندنا جوج ديال les critères لا حول ولا قوة الا بالله عندها متلازمة تكيس المبيض. متلازمة تكيس المبيض حاليا كتعتبر عامل خطورة للامراض القلب والشرايين والسكري من هذا طالع عليه بغى يربح، هذا طالع عليه الدنيا في راسو. Le diabète type 2 et aussi عاوتاني les maladies cardiovasculaires. الدراري فين ال télécommande؟ انا كون كان حدايا صراحة ما كاينش علاج اللي كي traiter le SOPK او متلازمة تكيس المبيض، ولكن خصنا نتريتيو او قلب الشيء اخويا هادشي اللي كيبانوا بسبب تكيس المبيض. يعني كنحاولوا نعالجوا المشكل ديال ان الهرمونات الذكورية طالعين، كنحاولوا نعالجوا المشكل المراة الا كان عندها تاخر في الحمل كنحاولوا نعالجوا ذاك المشكل. ولكن اهم شيء اللي من غير العلاجات اللي كنعطيو، اهم شيء هو نمط الحياة. نمط الحياة خصو يكون فيه رياضة، لان النساء اللي كيكون عندهم تكيس المبيض كيكون عندهم واحد l'insulino-résistance او مقاومة الانسولين، وهاد مقاومة الانسولين كتدخلنا في واحد le cercle vicieux اللي كنسمى واحد الحلقة مغلقة اللي كدينا من l'hyperinsulinisme l'obésité، يعني السمنة كتكون عند المراة او كيتزاد الوزن ديالها في واحد المناطق اللي كتعطينا الالتهاب. بالتالي حنا باش نقادو داك المشكل خاص نمط الحياة يكون مزيان. نمط الحياة يكون مزيان هي انها تمارس الرياضة بشكل منتظم، يعني كتكون كدير رياضة يوميا باش ان داك الوزن ما يتزادش بزاف، ونحاولوا نقصوا من الوزن، لان الدراسات بينوا ان غير الا نقص الوزن من 5 حتى 10% كيتقادوا بزاف المشاكل اللي عندهم علاقة بتكيس. واحد القضية دابا بالرجوله، اش تتسنى من راجل تياكل طاكوس؟ بالرجوله تسول جدك يا المعلم كان تياكل الزيت والعسل والبطبوط والمسمن، تيدخل يا المعلم على الوالد، فهمتي؟ تيدخل، فهمتي، داك بحال شي طور، فهمتيني؟ جاهل. والوالدة تاعك كانت طبيعية تتلطخ الحنة في راسها والحرمل والشبه وسكين جبير. Normal هاد ال génération يكون عندهم امراض ونكونوا هكا عيانين وفاشلين. تا بنادم شحال هادي تياكل هي ترده ترده والحرور وشي براد تاتاي وتيتم داخل على l'affaire، وما عمرو ما تسمعش الامراض. شحال هادي يا معلم راه جدودنا كانوا تيولدوا بالالاف بحال القني، والله الا بحال القن. تتلقى عندك شي سبعة د خوتك وشي سبعة تاع خواتاتك، شي 14 لواحد في الدار. دابا تتلقى واحد جوج ويبزز. علاش؟ الماكله ما بقاش زينه، المعلبات المعلم، والله العظيم. موضوع طبعا شيق ومفيد. لا لا، شيق هذا الموضوع. ولكن للاسف الوقت كيزحمنا، غادي نمشيو للاسئلة اللي وجدتي لنا هذا الاسبوع. ان شاء الله نمشيو للاسئله، نتمنى انكم تكونوا واجدين، غير التركيز، الاسئلة ان شاء الله ساهلين. Donc واجدين؟ على بركة الله. Donc السؤال الاول كيقول انكم كنتو غاديين ولقيتوا واحد الشخص طايح فاقد الوعي ديالو ولكن كيتنفس، شنو اول حاجة خصكم ديروا؟ الاختيار الاول نعطيه الماء، الاختيار الثاني نديرو في الوضعية الجانبيه، الاختيار الثالث نخليه على راحته، الاختيار الرابع نوقفه. نعاود السؤال. Donc كنتو غاديين لقيتو واحد الشخص فاقد الوعي ديالو ولكن كيتنفس، نسى واحد. اول حاجة ندير؟ الاختيار الاول نعطيه الماء، كان الاختيار الرابع الشفاره يقلب ليه يجيبو يدي ليه ديالو واحد. الاختيار الثالث نوقفو نخليه على راحته. لا، جوج الوضعية الجانبية PLS، قريتها في البومبيه. نمشيو عند ممثلي الجالية المغربية في المانيا. تحطوا على الجنب. الجواب الثاني. الوضعية الجانبية تتسمى PLS، تتسمى PLS please. الوضعية الجانبيه. Vrai vrai. الجانبيه، الوضعية الجانبية ايضا. الوضعية الجانبيه، فهمني. الوضعية الجانبيه. الوضعية الجانبيه. داخله. الوضعية الجانبيه. الوضعية الجانبيه. طنجه. الوضعية الجانبيه. ايضا الوضعية الجانبيه. الجانبيه. الوضعية الجانبية حتى نتوما. والجواب صحيح طبعا عند الدكتور. الجواب الصحيح كان هو الاختيار الثاني واللي هو الوضعية الجانبيه. برافو عليكم. برافو عليكم الدراري في ال live. شو واحد كتب لي ال doggy style، قال لي ال doggy style حشم على صراحه. ديالو ولكن راه تيهضروا قال لي ال doggy style، شكون تصاحب؟ المجرى الهوائي ديالو، لان الا خليناه في الوضعية انه ناعس على ظهره كيقدروا يتسدوا لينا المجرى ديال الهواء ديالو، بالتالي كنديروا في وضعية الجانبية باش ان ذاك المجرى الهواء نخليوه يدوز لان السيد فاقد الوعي ديالو، ديك الساعة نشوفوا واحد الحمار في الشط هو اللي كتبها. طيب السؤال الثاني. ندوزو للسؤال الثاني. Donc السؤال الثاني كيقول كان واحد الشخص عنده واحد السفر طويل، يعني كفيت واحد 4 السوايع ولا 5 السوايع، وجاء الم في الرجل ديالو، شنو اول حاجة خصنا نشكو فيها؟ الاختيار الاول عادي ماشي مشكل، الاختيار الثاني جلطة في العرق ديال الرجل ديالو، الاختيار الثالث هذاك الالم بسبب ديالو التعب، الاختيار الرابع هو شد عضلي. باينه، شوف ما قالش واحد الاختيار ولا تكتبوه في الشات هذاك. شخص كان في سفر طويل. انا جاتك لاكاش في رجليك راك عرفت اش درت. الم مفاجئ في الرجل ديالو. هذاك تكتبوا دابا هو هذاك. Donc الاختيار الاول عادي ماشي مشكل، الاختيار الثاني جلطة في العرق ديال الرجل ديالو، الاختيار الثالث تعب، الاختيار الرابع هو شد عضلي في الرجل ديالو. الاختيار الخامس عملية 1 2 3 4 5 2 الخطة 1 1 1 1. والوقت انتهى. نشوف السبورات ديالكم كاملين عفاكم. ممثل الجالية المغربية في المانيا. الجواب الثالث. قولي لي الجواب. تعب. تعب. مدينة تارودانت. شد عضلي. شد عضلي. الدار البيضاء. جلطة في العرق. جوج. جلطة في العرق. جوج. جواب. مدينة الداخلة. شد عضلي. شد عضلي. شد عضلي. ومدينة طنجه. في العرق. شد عضلي. شد في العرق. شده في العرق. جوج. مدينة تاونات. رقم 3. جوج جوج، 3 تعب. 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 دكتور اش كتقول؟ والجواب الصحيح هو جلطة في العرق ديال الرجل. لان كيف ما قلت لكم، شنو هي اول حاجة خصنا نشكوا فيها؟ اول حاجة خصنا نشكوا فيها هي اللي شي حاجة اللي كتكون grave. اسئلة حامزين. يعني هادو. كتكون بروج. الخطورة ديالها زائده. كنعرفوا ان الشخص فاش كيكون في سفر طويل، الدم كيكون محبوس. معيق هادي. كيكون دابا الدم بالعاني. محبوس، والله الا كيكون معيق اننا هاد الدراري. عرضه لا أكثر هادي أننا معيق، هادي يتسدوا معيقه. العروق اللي في الرجل، لان ذاك المجرى ديال الدم كيولي ثقيل بزاف. والله الا بالتالي واعر كتقدر هاد تسد الدراري، الرجل اقسم في الرجل. بالله. بالتالي خصنا نمشيو les urgences او المستعجلات rapidement باش نعتقوا هذاك العرق اللي كيكون تسد لينا في الرجل ديالنا. دكتور اشرف، خليك معايا حتى نعطيو للمشاركين ديالنا النقط ديالهم. ان شاء الله. نبداو بممثلي الجالية المغربية في المانيا، جوج النقط. شاب كان نقاط هاد واعرين. مدينة تارودانت، جوج النقط ايضا. انا تاع تارودانت مسمومين هادو، ما عنديش معاهم. اربعة النقط. كازا، كازا يا معلم، كازا ميبا اربعه. مدينة الداخله. علاش واخا ما دايرينش couple تاع مراكش؟ بزاف هادشي، الحماق هذا صاحبي، دابزين معاك وكنطلع على premier، راه خص يكون couple مراكش اصاحبي. مدينة تاونات، جوج النقط. سير شارك. تبارك الله عليكم. الله يبارك. شكرا دكتور. شجعونا الدراري، شارك. مرحبا، وان ان شاء الله نشوفك في برايم ماجي. ضروري ان شاء الله، بموضوع جديد واسئلة جداد ان شاء الله. تبارك الله عليكم. والله كان بحال هاد الاسئلة قول لي ما عندي ما ندير بهم. مشاهدينا الاعزاء، وصلنا لمرحلة الحسم، مرحلة اللي غادي نعرفوا فيها الترتيب النهائي ديال المشاركين ديالنا، وغادي نبداو بالمرتبة الاولى. شكون؟ كازا، كازا هما الاولين. لا، اللي حصل خصهم عليها ساكن في البرايم الاول، حلف. عرفناه بالاجتهاد ديالو. الناس تاع مراكش تقصاو هما الاولين. نيوزيلاند. حصل على مجموع نقاط. انا قلت هذوك ديال الالمان. 26 نقطة. كنهضر على couple ممثلي الجالية المغربية بألمانيا. مبروك عليكم. ضحكني. ما كاينش مشكل، بصحتكم الفرحة، تستاهلوها. والله الا content هادشي قسما بالله، والدير اصاحبي. والبرنامج ايضا كيهديكم. واش دارها بالعاني؟ هديه زويونه، تلفازه، صحتكم. يلاه دابا على الاقل تتلابس في الالمان وتخيل. غنمشيو للرتبه الثانية. شكون هما الثانيين الدراري؟ كازا. واللي كيحصل عليها couple. هادشي كله تلفازه وعقرب تخيل. هو عودنا على النجاح. ممكن ساكن في الالمان، تلفازه رخاص. انه كيخفق مرة مرة ولكن كيعاود يوقف على رجليه. انت بلا بهاد الفرحة والله تا انا. كنهضر على couple مدينة الداخلة ب 22 نقطة. تشبع الحمد لله هذا. مبروك عليكم. اما الرتبة الثالثة تشبع الحمد لله. كيحصل عليها couple احيانا كيفقد الثقة في راسو. شكون هما الدراري؟ حصل على مجموع نقاط 21 نقطة. كازا. كنتكلم على couple مدينة طنجة. كاملين إيمان، كاملين. ما كنتيش تايقة. تايقة. شنو قلت لكم في كل برايم ملي بدينا؟ شنو كنقول لكم؟ كنقول لكم ما كيسالي البرايم، ما كتسالي زعما النتيجة حتى كيسالي البرايم. دائما كاين عندنا فرصة فين ننجحوا، ودائما كاين عندنا فرصة فين نربحوا نقاط. غتيقني هاد المرة؟ نتيقك. مبروك عليكم. علاش كتبكيو؟ الفرحة. حيت كنا حاسين باننا حنا اللي غنتقصاو، حيت ملي عطينا الوالدة 6 نقاط انا كنت باغي نعطيها اكثر، ولكن انا كان كيسحاب لي بلي نقدروا نعطيوها لحد النقاط اللي عندنا حنا. على داك الشيء كنت كنشوف انا عندنا 6 وما كنتش كنحسب للدراري. ظريفة الدري والله الا ظريف، تا مو ظريفة. تالودان 6، ملي عطى تالودان 10 قالت لي ظريف ظريف والله ظريف ظريف. 6 راه غادي ما يبقاوش اصلا عندنا وما نربحوا والو. قالت لي لا غير نعطيوها لها وصافي. قلت لها صافي. وها رضات الوالدين جاب لكم نقاط اخرى. تبارك الله عليكم. ولكن الاول هرب لي شنو، وبنفس مجموع النقاط 21. ولكن هذاك الاول فرحتو فرحه هربوا لي. couple مدينة كازا. حتى هما مجتهدين. couple مدينة تاونات. ناري حسيت بيه بحال كان بغيت شي حاجة غلط فراس. شاف فيها واحد الشوفه جاب الله. واو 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 بزاف. بقى عندنا حسيتو به ياك رويتو البيضاء و couple مدينة تارودانت، وال couple اللي غادي يستمر معنا في ال prime الماجي. دابا بيت تقصى و couple. انا نقول محال هذوك تاع طنجه يقصيهم دايرين لهم الفرجة المتعة. ما كاينش فريق نقط كبير بيناتهم. كاين تيقول غادي تقصاو تارودان تريك حيدان. لا لا تارودان غيبقاو ان شاء الله، عقلوا عليها. هاد ال couple حصل على 18 نقطة، وال couple اللي غادي يغادرنا حصل على 17 نقطة. كازا خصهم يبقاو. ال couple اللي غيبقى معنا هو الدراما ولا لا الدراما بالله. couple مدينة الدار البيضاء. مشاو تارودانت مزيانه فيهم مسمومين اللي مشاو في حالاتهم. كانوا حقروا على برنسيسه هي وراجلها حقارة مزيانه فيكم. خرج في حالاتك يا الله لقى. للاسف ال couple اللي غادي غادرنا couple مدينة تارودانت، ولكن غادرونا وهما حاصلين على عمره الام ديالهم. مبروك عليهم. مسكينه امهم كبيرة. كاين المشكل الحمد لله. كاين المشكل هذا هو اجي عندي الحاجة، اجي عندي ياسين اجيو عندي. ياسين ونورا الله نتكلموا. لاله زينة كاين المشكل. ولاله زينة طبعا مشرفاني. انا هنا الحال يومي المشكل لا الحال هنا الحال هنا الحال. مسكينه امهم قالت لهم زعما صافي شديت العمرة بارك عليا W. عمره ميمونة. الله يخلي لهم الوالدة ديالهم، الله يخلي لكم والديكم الدراري. كان المرور ديالكم في لاله العروسة مرور جيد جدا الحمد لله، موفقين في حياتكم الزوجية ان شاء الله. وطبعا لاله العروسة ما غتخليكمش تشوفوا بيدكم خاويين، غتديو معكم قسيمه شراء 10000 درهم. صحتكم. يعطيك الصحة. وقبل ما تمشيو غنخلي لكم كلمة. شنو نقول لك، مشينا دينا معنا الرضا واخا خرجنا الحمد لله. منين قررنا اننا نعطيو 10 النقاط كنا حاسين اننا غادي نخرجوا، ولكن ما بقاش فينا الحال الحمد لله. الحاجة اللي جينا عليها ديناها. هذا ما كنعتبروش اقصاء، بالعكس كنعتبرو حافز غيزيدنا مازال لقدام. ملي ربحنا هاد الناس هادو، هاد الاجواز هادو، ربحنا هاد الامهات وهاد الجمهور وطاقم التقني كامل. oui. ربحنا كلشي وربحنا رضا الوالدة هي اللي مهم. اهم حاجة بزاف د الحوايج والحمد لله ونعم بالله. اهم حاجة وتقصيتوا على نقطة واحدة، donc ماشي مشكل. موفقين ان شاء الله في حياتكم ان شاء الله. لاله زينة صحيحت ان شاء الله. بارك الله فيكم، الله يعطيك الرضا. الله يبارك فيك. كلشي باش كتوصل الخاطر. مشاهدي الكرام نشوفكم ان شاء الله الاسبوع المقبل في prime جديد. صافي سالات الشيء علاش؟ وخليتكم مع الفنانة المحبوبة خديجة مرقوم. اللهم بارك. لا خديجة هاديك، الله الله، انا جدا مسكينه راه كاع بدا الفراش، كاع ما تقدر دير هاد الشيء هذا. سير لا لا، الله يعطيك الصحة. ايوا الله الله. سير جبت. عندنا الدراري صافي سالا هادشي ياك، صافي سالا ياك، سالا سالا ياك. اسامة بي ال.